ايمن، الله يا رب. est-ce que كاين فريق كنت تحلم تلعب فيه وما حصلكش شرف تلعب فيه؟ شوف، نقدر نقول لك اني لعبت في احسن فريق جزائري، ثم كنت حايب JSK ولعبت JSK، وحنا يا ولاد القبة. نقول لك حاجة، فما je parle pas de la communauté، non. نحكي على les joueurs رائد القبة، نحكي على رائد القبة. عندنا واحد العلاقة مع شبيبة القبائل خاصة. كاين des joueurs بزاف راحوا وحنا تبعنا عليه، يحيى شريف راح للشبيبه، حنايا رحنا للشبيبه، رايا حنيفي راح للشبيبه، ومن بعد انا رحت للشبيبه. هذه هي، حنا بن شريفه راح للشبيبه، شريفه من قبلك، حموده، نبيل. نبيل، voilà، راك connaisseur، راك على بالك. Donc حلمت ماشي c'était هكذا جاية هنايا. Après ça reste le plus grand club algérien هو وفاق سطيفه، c'est les deux équipes. Bien sûr, bien sûr. رفدوا علامنا في افريقيا. ايمن، est-ce que كانت عندك اتصالات من خارج الوطن ولا jamais؟ شوف، كان عندي اتصال واحد من فريق يلعب بالقسم الثاني، كان جابه لي ال manager زبير مخلوف، اللي هو صديق مقرب لبابا زياني وقريب لعائلة زياني وقريب لعنتر يحيى وقريب تفلا on est jeunes في القبه. جاب لي un contact هكذايا، ومن بعد c'était في الميركاتو. شفالها قلت لك l'époque هذه كنا نلعبوا الطلعة. من بعد انايا قلت له، انا كي هضرت مع ال président، شغل ال président من الاخر ما كاش كيفاش تصبر لو كان fin saison. كي هضرت مع زبير مخلوف قال لي les responsables في الجزائر وما تعرفش صلاحك وكذا وكذا، il fallait كذا، il fallait كذا، وكيفاش ما يتلقاش un club français وراك رايح كذا. Finalement ما لعبنا الطلعة، ما رحت، هذه هي. Même كي كنت في première division مع JSK، مع النهد، ما كان؟ Non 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 non، ما جاتنيش، non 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 non. هذا l'offre جاتني كي كنت في القبه، عرض تسمى رسمي، و c'était م Angers déjà، هي م Angers يعني قلت لك. C'est Angers، OK. ايمن، اعطيني احسن ذكرى في المشوار تاعك الكروي. احسن ذكرى، عباك لو كنت نتريح تقسي فيا هذا نحكي غير على الشبيبه. احسن ذكرى c'était le but اللي qualifiانا ال demi-finale Coupe d'Algérie. C'était، نقول لك علاش نحكي لك هكذايا، parce que نشفى لها اي جودي دارني remplaçant، parce que ال niveau ديالي نقص شوية في ال retour deux trois matchs، ومن بعد اي جودي دارني remplaçant deux matchs وانا remplaçant alors que كنت titulaire. شغل اي جودي يعرف لي، كانت عنده واحد العفسة، يعرف لي. قعدني deux matchs remplaçant وانا يا ما عجبنيش الحال، parce que كنت في la lancée، كنت خلاص، كنت نشوف روحي بديت نتخايل خلاص. ومن بعد كي شافني نتخايل ومنا ومنا ومنا، اروح تخايل، اروح، قعدني remplaçant. ومن بعد جا ال match de coupe هذايا اللي JSK كانت يسير، كنا في la course deuxième place déjà في ال championnat، نديرو course على ال championnat و la Coupe d'Algérie. خلاص لعبنا quart de finale، لحقنا quart de finale. ايمن ماضي remplaçant. شفالها جيت هابط، شفالها مشنف، خرجت من les vestiaires انا الاول، لقيت بيا ريشان، يا يزيد يا ريشان، وهو il peut témoigner. قال لي وش بيك زعفان؟ قلت له remplaçant، والله غير تقلقت على هكذا، وسطاد معمر و quart de finale وكذا، والناس تجي تشوف، شو زعفت، مازالني صغير شوية. قال لي اش بيك، concentré، بالك انت تفرحنا وكذا وكذا وكذا. JSK بالك شو يزيد c'est un chauvin تاع l'équipe تاع JSK. زدت هبطت لل tunnel، تلاقيت un supporter اللي c'est un supporter، c'est un chauvin ومصور، كان يخدم مصور، هو مصور و journaliste en même temps. دليل هدايا c'est un supporter ديال JSK، شافني هكذا زعفان، قال لي او الدري يضل يدير لي les remarques. قال لي قلت لك تماركي تماركي. اقسم بالله ثلاث خلاص ال match match nul 0-0، ما دخلنيش. جاو les prolongations، شاف فيا ايجودي قال لي نوض. رحت نشوف فيك جيت داخل، كي كنت نشوف فيك جا دليل قال لي قلت لك انت تماركي، هيا زير روحك. اقسم بالله تعالى غير قال لي اي جودي، قال لي هيا كنت تشنف، شوف شوف، ما كان شافني ماركا كلش. قال لي كنت تشنف، ايا بين لي تعرفوا غير تشنفوا، ايا بين لي في terrain، ايا كونك راجل. والله تعالى انا دخلت première balle، بالعمري طاكلاها، جات عند رجلي، roulette صغيره، et pourtant قليل وين نتيري انا، je préfère la dernière passe. ضربتها ب tir من 26 27 متر، خبطت glissات ودخلت. راني نقول لك الملعب ينفجر، لو كان كنت speaker على روحي تما نبدا نسبيكي، الملعب ينفجر. نقول لك حاجه، صطاد الرعد، رحت نجري déjà المصور هذاك spécialement عنقتوه، وتما جارية ايبوسي وايبوسي، كنت غير نشنف، يشوف فيا هكذا من بعيد زعما ما تشنفش، non، eh ben هو جارية ايبوسي ونسينا كاع الماتش، غير بدا يصباح ومسكين يا اخو. Ça fait voilà، c'était احسن ذكرى. معليش، دوكا روحوا من احسن ذكرى لاسوء ذكرى. اسوء ذكرى نقدر نلخصهم لك في زوج، عطيني زوج. كاين زوج، كاين، شوف، كاين ذهابي من شبيبة القبائل، لانه. بعد مباراة النصف النهائي اللي تالقت فيها، كنا نبريباريو la finale هنا في بليده. جينا باش في تشاكر ندخلوا un mini stage، انا تم تكسرت. لعبنا match amical باش نحكموا la forme encore plus، تكسرت. هذيك الاصابة déjà اللي بالك نحكيها لك هي non bon ça c'est كلش. اسوء ذكرى c'est bien الاصابة ديالي، parce que كي نبدا نفكر الاصابة هي اللي غيرت مجرى حياتي، parce que كنت في la lancée في la JSK، imagine بعد انت تتكسر. الرئيس حناشي الله يرحمه، de toute façon راهو مسامح دنيا واخره، ليبيراني وانايا ب les béquilles، c'était pas facile، c'était اباك سوفريت هذاك الصيف، سوفريت. ومن بعد موراها مضيت في الموب مولوديه بجايه. ومن بعد كنت داويت وبريت، ما صارت لي واحد الذكرى مع المدرب عمراني، parce que انا كي داويت كي بريت بديت سينيت في الموب. نحكي لك هذه، رفدت une somme d'argent كبيرة شويه. ومن بعد تبليسيت، انا غير دينا la préparation تبليسيت. كنت قادر نكون comme tout joueur algérien، ما تبليسيت دار لي حاله عمراني، كيفاش خليت عقبي وخليت جديات على جالك وقلت باللي ماضي وليد فاميليا ومنا ونجيب ومنا كذا، بعد خدعتني. قال لي انا يا بالرجله هذه، قلت له ما خدعتك ما والو، قلت له انا داويت وندير l'IRM غدا، finalement درت l'IRM ما عندي والو. قلت له ندير l'IRM ونبين لك باللي ما عندي والو. قال لي لا لا خدعتني. ومن بعد ادارة مولوديه بجاية خافوا كذا كذا، رفدت نشفى لها somme كبيره، راني نقول لك قريب تلحق مليار. كي رجعتها المولوديه بجاية شغل حالو شغل c'était يا رجعها لنا شغل. ماشي صح. شايف، انا رجعتها لهم، voilà رجعتها لهم وريزيليت ال contrat بعد ما صراو لي مشاكل مع عمراني. ولتما اللي الشيخ ايت جودي لقيتو فلا عاود قال لي، parce que تدريسيت معاه في الشبيبه، عاود قال لي النصر حسين داي، قال صالوي اللي مضيت. بصح المدرب عمراني ما راكش اللاعب الوحيد اللي درت معاه حوار هكذا كاع يشكولي منه، علاش؟ والله غير لو كان نحكي لك انا يا حبيبي، لو كان نحكي لك انا وصالي منه تحير. انا مور الضربة ديالي تاع هذه تاع JSK ورحت وبداويت وبريت ودرت l'IRM bien sûr وبديت نجري. كي رحت المولوديه بجاية، au bout d'une semaine صور رجلي عاود وجعتني، نجرو عباك نجرو في la piste نجرو، ايا وجعتني. دار حاله منا، لازم قال لي لازم دير لي IRM وعند دكتور ايت بالقاسم يدير فيه confiance هو. قلت له معليش d'accord. جيت لالجي درت عند دكتور ايت بالقاسم IRM وكذا كذا، شافوا منا، عطاني l'avis، قال لي عندك غير شوية ما في la cheville. قال لي au bout d'une semaine tu seras prêt. عمراني قال لي نتلاقاو في مستغانم، parce que هما بجاية يروحوا stage لمستغانم. انا رحت طوموبيلتي، شفالها في رمضان، رحت بطوموبيلتي تلاقيت، رحت تموشن plutôt تموشن، هما جاو par bus. اقسم بالله يا حبيبي لحقت التموشن قبل منهم، ديت chambre، هما لحقوا، وريت له هذاك l'IRM، قلت له voilà شيخ من هذه l'IRM ديالي اللي قلت لي جيب لي l'avis تاع بالقاسم. قلت له انا جبت لك. قال لي شنو l'avis؟ قال لي ما عندي لا avis لا والو. قال لي انت يا c'est bon من راسي نحيتك وراني جبت joueur. انا زدت 2 minutes يدخل عقيد، عقيد هذا c'est un arrière droit اللي دوكا راهو في خنشله، اللي هو صاحبي ثاني ناس ملاح، كان جابو déjà. imagine تما اللي قلت لك les dirigeants تاع مولودية بجاية خافوا. نعطينا عمراني كان avec sa force، كان puissant، كان عمراني شكون يدنا العمراني، donc كانوا يحشموا منه وخافوا. هما حابيني وعمراني ماشي حابني، خافوا. كيفاش دوك الدراهم 700 780، انا قلت لك ال prix غلط، 780 راحوا لهم هكذا كبر. ايا بعد رجعتهم انايا و c'était enfin الله غالب، هذه هي. ça fait plaisir ايمن. فقره اخيره، راح نعطيك quelques questions، répondez لي rapidement، question réponse، بلا ما ندخلوا في les détails. brièvement brièvement brièvement، vas-y يا روح. فريق القلب في الجزائر؟ رايد القبه. في اوروبا؟ ريال مدريد. احسن حارس مرمى لعبت معاه؟ اي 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 اصابه اصابه، مالك عسله مالك عسله. احسن مدافع لعبت معاه؟ جمال بن. احسن وسط ميدان؟ حسين مترف حسين مترف حسين مترف حسين. حسين مترف. احسن مهاجم اللي لعبت معاه؟ ايبوسي، البرت بوتونغو ايبوسي، كان il avait une puissance ما كاش منها كاع، les appels de balle، سيد مريض، سيد مريض برونالدو، فهمت؟ سيد مريض برونالدو، ماشي كريستيانو، مريض برونالدو الاخر. phénoménal. شايف يريح، des fois نكون رايحين exactement نروح رايحين نتعشاو، يدير لي، مانيش حاب نزغ التليفون باش ما يطيحش، يدير لي زعما شغل appel وحده وحده، يدير لي hop seul. c'est un كان مريض برونالدو، voilà donc ايبوسي، je dirais ايبوسي. احسن مدرب خدمت معاه؟ عرفتها يا ربي دير لي مشاكل. المدرب اللي كان يعرف لي، شوف، المدرب اللي كان يعرف لي كان بلعرج. الشيخ بلعرج اللي كان يعرفني بزاف، كان يعرف كيفاش يبوستيني، كان يعرف كيفاش les conseils، كان يعرف بلي كان يعرف il a une source de motivation يمدها لك وحدها. وكاين ايت جودي، عز الدين ايت جودي، اللي ثاني مدرب اللي عنده القاب مع اتحاد العاصمه، مع الشبيبه. هادو هما اللي خدمت معاهم يعني. احسن رئيس فريق؟ c'était الراحل حناشي. حناشي. ما نقدرش، même les présidents بالك اللي حيسمعوني، اللي خدمت معاهم وعلى بالهم كما كيسمعوا بلي حناشي، vont dire بلي حناشي c'est حناشي. C'était l'amour du club، c'était la gestion، التسيير، c'était autre chose. صح. السؤال الاخر شوية واعر، ان شاء الله تريبوندي لي. احسن جمهور من les équipes اللي لعبت فيها؟ او يو يو، ضربتني عباك في سؤال. Bon، هي باينة واش حنريبوندي لك. كاين، هي باينة باينة واش حنريبوندي لك. كاين soit رايد القبة soit شبيبة القبائل. شبيبة القبائل من حيث العدد ومن حيث العباك. Problème c'est que انصار الشبيبة تنصح. انا vu que je suis un Koubéen ونحب القبه، تما ولاد حومتي نحبهم بزاف ونعرف حبهم لرايد القبه. Malheureusement الادارات هذوما اللي راهم يتعاقبوا على رايد القبه، قليل اللي فيهم اللي انا je vais citer بالقيدون، خميسه، حاج بوزيد، هادو اللي تحياتنا لهم، اللي ما نساوش باللي سلكوا رائد القبة من الحبطه لل régional. Bien sûr، وطلعوا القبة ثاني مع l'époque ديالي انا، مترفحاني في بوزاما les autres joueurs. Donc شبيبة القبائل لعبوا les coupes d'Afrique وكذا وكذا، وانا واحد اللي لعبت معاهم ال championnat. عباك كنت تلعب ال championnat c'est autre chose، كي تلعب coupe d'Algérie c'est autre chose. هذا الشيء اللي ما عشتوش مع رايد القبه. انا في رايد القبة من اللي زدت عرفت رايد القبة ومشكل ديالهم في التكوين وكذا، تما ما عشناش، عشنا طلعات، عشناش des ما عشناش les titres، ما عشناش. ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله نعيشوهم. Justement، انا normalement قلت لك مقبل dernier سؤال، راح نزيد لك واحد زيادة تاع دوكا. Est-ce que نقدروا نشوفوك العام الجاي في رائد القبة؟ شوف، لو كان تعيط لي رائد القبة نقدر نقول لك بلي نلعب باطل، نقولها لك دوكا قدامك، parce que c'est même si décidé نحبس، اقسم بالله رانا يما رائد القبه. شوف، c'est على بالهم déjà. شوف شوف، اللي كانوا قراب من الاداره، واللي كانوا قراب من الادارة كي سينيت انا، كي عاودنا ولينا طلعنا، على بالهم باللي ما عندي، على بالهم باللي ما بالقبه بلا والو، والله غير بلا والو، vu que راني معول نحبس. Donc القبة على بالي بلي هي لو كان نقدر نعرفوا نعاونهم بعفسه صغيرة نعاونهم. هيا خلاص، اوصلكم message، ايمن ماضي قال لكم تجي لعب باطل. اه والله غير والله ما عندي حاجه، غير تكون ادارة قويه، غير تكون ادارة حابة الفريق، غير تكون ادارة نيتها مليحة في العمل والاخلاص لهذا الشعب اللي يستاهل كل خير. ايمن خويا العزيز، نشكرك على الصراحة تاعك، بارك الله فيك اللي عطيتنا شوية من وقتك خويا. Ça a été un plaisir. ان شاء الله ماشي من اليوم نعاودوها ان شاء الله، وان شاء الله نشوفوك كما يقول لك même في التجربة تاعك جديدة تاع الصحافة وتاع les plateaux télé. ان شاء الله عن قريب نشوفوا لما لا عندك l'émission تاعك personnelle ان شاء الله. نتمنوا لك النجاح. ان شاء الله. لا والله الهدف ديالي انه نانيمي une émission و هكذا pour rajeunir un peu هادو les journalistes، du sang neuf، دم جديد. En tous les cas، tu as tout ce qu'il faut pour réussir. عندك كاع les qualités، قريت ولعبت football وراك كما يقول لك وليد كرة القدم. لما لا، نتمنوا لك النجاح. بارك الله فيك خويا ايمن، نتلاقاو عن قريب ان شاء الله. ان شاء الله، وانا نتمنى لك نجاح ثاني في هذه الخدمة ديالك اللي راك تحبها، باين t'es un amoureux، donc ربي يوفقك. Donc تحب خدمتك، ربي يوفقك، ما تعيش كاع راسك، انا نتبعو فيك jusqu'au bout كما يقول. ان شاء الله. العزيز رايد القبة في بلوغين. هيا صحيت حبيبي، هيا بسلامه. صح ايمن، صح حبيبي، سلامه، صح.